سلام شيرات، اي وحده مبتدئة في المكياج وما تعرفش باش تبدا تماكي تبع معايا هاد la vidéo. اول واهم خطوة في الميك اب انك تجهزي البشرة تاعك باي مرطب عندك، سواء كريم ولا سيروم. ثاني حاجة، روحي جيبي les fixateurs كيما هذا تاع Ruby Rose، هذا مليح، بخي على البشرة تاعك قبل ما ديري ال fond de teint. الخطوة اللي بعدها، جيبي les palettes كيما هذه anti-cernes، sinon فيها correcteur وفيها l'anti-cernes وفيها مصحح العيوب، فيها ال contour bien sûr. شوفوا هذه راه فيها كاع. sinon جيبو كيما هكا، هذا c'est un correcteur تاني يجي tube، تقدروا تحملوه معاكم بالنسبة لي يخدموا ولا. ومن بعد جيبي les anti-cernes كيما هذا. هذا ماشي l'original بصح شباب بزاف، انا سييته راه عندي فيه عام، شوفوا مازال باقي فيه parce que n'utilisais autre anti-cernes. هذا شباب بزاف للدوام اليومي، اللي تقرا، اللي تخرج كل يوم. شوفوا la texture تاعه كي دايرة، on dirait original. شوفوا la texture تاعه كي دايرة، هذا c'est trop top. بلا ما ننسو باش نبلاندو، عندنا هاد la beauty blender تاع Ruby Rose، تاع سمحوا لي مستعملتها هنايا. sinon هادو تاع هادو c'est Technic، هادو les pinceaux تاع Technic، normalement كاع راكم شايفينهم، خلصتها 35000. هذا يبلاندي غاية l'anti-cernes، هذا تاع l'anti-cernes déjà. طبعا جل الحواجب هذا ضروري، واللي عندها الخوا في حواجبها تجيب palette كيما هذه، انا تاعي كبيرة، sinon كاين غير دوك الصغار كيما هكا شروهم. هذه ثاني فيها كاع les couleurs. Bon هنا فيها la pommade تاعها، وهادو كاع les couleurs على حساب la couleur تاع الحواجب تاعك. نستحقوا هنا ثاني un liner feutre وكحل blanc. هذا le crayon blanc يجي داخل في العين، هذا خلصته 15000. وهذا le liner هذا noir les 3D، ها ولا شوفوا la marque تاعه 3D، هذا خلصته 35000. هذا feutre وشباب تاع كل يوم علامه. نستحقوا تاني un fard à joues كيما هكا، يكون هذا nude جاي يستعملوه يوميا. هذا شوفي يجو على البيضاء، يجو على البشرة مختلطه، ويجي على السمراء هاد la couleur. Sinon هذا خلصته 25000. شوفوا هاد la marque راهي كاينه كاع في الاسواق، سموها كان ال numéro 202. بلا ما ننسو الماسكارا، انا جبت لكم top زوج اللي عندي ماسكارا شابين، عندي هذه Top Face وعندي هذه 3D، la même marque تاع les liners اللي وريتها لكم دروك. اخر خطوة وعندنا هنايا les rouges à lèvres. انا نستعمل هادو les nudes، les couleurs تاعهم شابين بزاف، و زعما اللي تخرج كل يوم، bon اللي ديرهم كل يوم، هادو les couleurs جايين nude يجوا على الوجه غاية. Même انا عندي la peau شوفوا تاعي خمريه، يجوني bien هاد les couleurs. Sinon غادي نحلهم لكم. Voilà هما les 3 couleurs، شوفوا كي شابين. Sinon à part هذا، شوفوا هذا انا محمقاته شوية، تنجموا ديروه clair، اللي هو هذا من Note، وهذا le rouge à lèvres الاول والزوج. بلا ما ننسو اللي تبغي دير nude في عينيها يوميا، شوفوا جيبوا لي كيما هاد la palette هنايا، فيها بزاف les couleurs تاع les nudes. Sinon اللي تبغي ترفد معاها الميك اب في ساكها، تجيب غير كيما هذه وحده صغيرة للمكياج اليومي. وصلنا لنهاية الفيديو، ديروا لي j'aime، explore ومتابعة، و bye.